السلام عليكم. رح نبلش نحكي عن الاناتومي اوف ريسبيراتوري سيستم. رح نحكي عن البيسك بارتس اوف ريسبيراتوري سيستم، ونبلش بهذا الفيديو بالنوز والبارانيزال ساينسز، ونحكي عن البارتس تبعونهم والبلد والنيرف سبلاي. بالبداية respiratory system extend from the nostrils of the nose and the lips of the mouth to the alveoli of the lung. ببلش عنا من الفتحات الأمامية للأنف والlips of the mouth للalveoli of the lung. بالتالي هو بتكون من عنا النوز، بعدين pharynx، larynx، trachea، برونكاي، برونكيولز، alveoli اللي موجودين داخل اللنج. functions of respiratory system. اول شيء احنا بنعرف انه عندنا gas exchange. الجاز exchange اني افوت O2 واطلع CO2، بالتالي انا عم بحافظ على ال pH of the blood. ليه؟ لانه انا عم بطلع نسبة معينة من ال CO2 وبحافظ فيها على البي اتش. فرضا اذا ضل عندي CO2 بالجسم رح يعمل لي acidosis. الشغله اللي بعدها contains receptor for the sense of smell، filters inhaled air، الهواء اللي انا بتنفسه بصير filtration من الهيريا الموجود بداية الأنف والميوكس اللي بالداخل. produce sounds، rids the body of small amounts of water and heat in exhaled air. الهواء اللي أنا بطلعه ممكن أتخلص من جزء بسيط من الحرارة، بالتالي ممكن يساهم في regulation ل temperature. structurally بنقسم ل two parts: upper respiratory system and lower respiratory system. ال upper respiratory system عبارة عن النوز والفارنكس والassociated paranasal sinuses اللي موجودة بهاي المنطقة، مثل عنا السفينويد والفرونتال ساينسز. lower respiratory system عبارة عن larynx، trachea، bronchi، alveoli لللنج. functionally بنقسم عنا conducting portion و respiratory portion. conducting portion consist of the nasal cavity، هاي المنطقة اللي بالأحمر النيزل cavity، بعدين pharynx، larynx، trachea، primary bronchi، secondary bronchi، برونكيول للتيرمينال برونكيول، من النيزل كافيتي للتيرمينال برونكيول. هذا الكوندكتنج بورشن. most of the conducting portion لازم اعرف انه lined with pseudostratified columnar epithelium. هذا الابيثيليوم عنا rich with goblet cells لانهم بيفرزوا عنا ميوكس، بنسميه respiratory epithelium. في نقطة مهمة لازم نعرفها انه البرونكيول 1 مايكرومتر اندرمتر او اقل، ومنلاحظ هون عند السكندري برونكاي بالليفت لنج 2، بالرايت لنج 3، لانه بيعتمد على عدد اللوبس الموجوده بكل لنج. عندنا بالليفت 2، بالرايت 3، لهيك السكندري برونكاي بيختلف عددها. الكوندكتنج بورشن، هلا انا لازم احافظ على انه يكون عندي الاير واي دائما ما فيه obstruction ودائما مفتوح، حتى اضمن انه ما يصير في عندي interruption للسبلاي اوف اير من خلال الكارتلج اللي موجود بهاي المنطقه، السموث ماسلز اللي بهاي المنطقه، وعندنا برضه الالاستيك والكولاجين فايبرز بتضمن لي هاي الشغله. البارت الثاني هو respiratory portion consist of، ببلش عنا من respiratory bronchiole، بعدين alveolar duct، alveolar sac، لنوصل للالفيولاي. هلا نحكي عن اول جزء من الريسبيراتوري سيستم هو النوز. النوز عباره عن superior part of the respiratory tract contains the peripheral organ of smell. بنقسم ل external nose والنيزل cavity. التنين بيصير لهم divided by septum ل right and left halves. function of the nose: respiration، olfaction، filtration of air، humidification of inspired air، warming of inspired air and reception of secretions from the paranasal sinuses and the nasolacrimal duct. احنا لما نتنفس الهواء لما يوصل للنيزل كافيتي بفوت لجوا، في عنا circulating blood بيعمل لي warming للinspired air، والباراناسال ساينسز والنيزولاكريمال داكت بيفرزوا secretions منها الميوكس توصل للنوز من خلال small apertures بتفتح على النيزل كافيتي. هلا هنا الاكسترنال نوز الاجزاء تبعيته عندنا الروت بين الاوربتس، عندنا بريدج، دورسم اوف ذا نوز، ايلا على اليمين واليسار، ابيكس والاكسترنال نارس، والمنطقه اللي فوق اللبس لازم نعرف انه اسمها فلترم. اذا هي الابيكس anteriorly وهو pyramidal in shape. الاكسترنال نوز هو فيه بوني بارت وهايل او هايلان كارتلج. هلا البوني بارت بيجي من عندنا النيزل بونز موجوده هون، والفرونتال بريسس اوف ماكسيلاري بون، وبارت اوف ذا فرونتال بون. هلا الاكسترنال نوز divided ل two halves right and left من خلال النيزل سبتوم. من اي بارت؟ الانتيرير بارت النيزل سبتوم يلي هو اسمه سبتال كارتلج. في عندنا هاي هذا السبتال كارتلج،
والسبورت نضمنها من خلال عندنا lateral processes للسبتال كارتلج هدول، وعندنا الميجر ألر كارتلج والماينر ألر كارتلج يلي هم ممكن يكونوا من 3 ل 4. البلد سبلاي تبع الاكسترنال نوز عندنا branches of the facial artery، هاي الفيشيال artery branches of the facial artery، وعندنا branches للماكسيلري والاوبتالميك. الماكسيلري هون ببين بهاي الصورة، هاي maxillary artery. البرانشز تبعه اللي هو infra orbital artery هو اللي بوصل للنوز، وعندنا ophthalmic artery. أما بالنسبة للنيرف سبلاي branches of ophthalmic nerve and maxillary nerve. هلا في نقطة لازم نعرفها، إنه الأوبثالميك نيرف والماكسيلري نيرف هم divisions من الترايجيمينال نيرف. هذا اللي بالأصفر ترايجيمينال نيرف بنقسم ل 3 divisions. عندنا ophthalmic nerve، maxillary nerve and mandibular nerve. الأوبثالميك نيرف البرانشز تبعتها اللي بتوصل للأنف intratrochlear nerve و external nasal nerve، وعندنا بالنسبة للماكسيلري infra orbital nerve. هون صورة بينا النيرف سبلاي. هلا الجزء الثاني من النوز هو النيزل كافيتي. النيزل كافيتي عبارة عن ال uppermost part of the respiratory tract and contains olfactory receptor. نقطة لازم نعرفها contains olfactory receptor. هلا هون بالصورة بنلاحظ الشكل تبعه إنه elongated wedge shape، large inferior base و narrow superior apex. large inferior base and narrow superior apex. عندنا held open by skeletal framework consisting mainly of bone يلي هلا رح نحكي عنهم و cartilage. الجزء الأمامي من النيزل كافيتي بيكون enclosed by external nose، أما posterior regions بتكون عندنا موجودة بالسكال. anterior apertures هدولا اسمهم external nares، اسمهم nostrils open into the inferior surface of the nose، بفتح على inferior surface of the nose. أما عندنا posterior apertures اسمهم cornea، عندنا internal nares open into the nasopharynx. اللي بفصل النيزل كافيتي عن الاورال كافيتي هو الهارت بليت، بفصله عن الكرينيال كافيتي في عنا اللي هي الفرونتال parts of frontal bone، وعندنا ethmoid bone and sphenoid bone. واللاترال سايد بالنسبة للنيزل كافيتي على الجوانب رح يكون عنا الاوربت. واللي بفصل النيزل cavities by each other from each other عنا اللي هو النيزل سبتم. هلا هون عنا النيزل كافيتي. النيزل كافيتي بغطيه الميوكس ممبرين ما عدا المنطقة الأمامية اللي اسمها فيستبيول فيها هيري سكان بسمى فايبرسا. إذا كل النيزل كافيتي lines with mucous membrane ما عدا الفيستبيول. هلا النيزل ميوكوزا continuous مع اللايننج of all chambers يلي هي متصلة معهم. posteriorly رح يكون النيزوفارynx، عنا superiorly رح يكون اللاكريمال sac of the orbit superiorly و paranasal sinuses. laterally رح يكون ال paranasal sinuses. النيزل ميوكوزا بتنقسم ل superior 1/3، هذا superior 1/3 عبارة عن الolfactory area بتسمى، أما الانفيريور 2/3 بسمى الريسبيراتوري area. النيزل كافيتي في له عنا فلور روف lateral wall and medial or septal wall. نحكي عن الميديال أو septal wall بتكون من السبتال النيزل سبتم. النيزل سبتم في له 3 main component هم septal cartilage، عنا ال perpendicular plate of the ethmoid bone and الفومر. anteriorly زي ما نحن شايفين هاي الزرقاء عنا septal cartilage. posteriorly شغلتين، superior رح يكون في عنا ال perpendicular plate و inferior رح يكون في عنا الفومر bone. أما بالنسبة للفلور، هذا الفلور بتكون من البالاتين process of maxillary bone والhorizontal plate of palatine process. أما بالنسبة للروف عنا ممكن نقسمه ل3 أجزاء حتى يسهل حفظه. عنا anteriorly رح يكون النيزل بون والسباين of frontal bone. الميدل بورشن رح يكون بتكون من ال cerebriform plate of the ethmoid bone، cerebriform plate of the ethmoid bone. أما posterior رح يكون البودي of sphenoid bone. النيزل سبتوم نادرا ما يكون موجود بالميد لاين، لهيك عادة إنه بيكون عندنا السايز لواحد من أجزاء أكبر من الثاني. lateral wall of the nasal cavity. lateral wall of the nasal cavity بتكون من عندنا من 3
curved shelves of bone يلي هم superior middle inferior nasal concave أو turbinates. هلا superior والmiddle nasal concave لازم نعرف إنهم parts of the ethmoid bone. inferior to each concave في عنا space اسمها meatus. هلا رح نحكي عن كل واحدة هون على الصورة. هي عنا superior middle inferior nasal concave. بالنسبة للسوبيريور كونكي حكينا below each one of them رح يكون في عنا meatus. هلا هون هاي below it رح هاي المنطقة اسمها عنا superior meatus. superior meatus فيها opening of the posterior ethmoidal sinus. فيها هي opening of the posterior ethmoidal sinus. هدولا فتحتين لل posterior ethmoidal sinuses بيفتحوا على superior meatus. فوق السوبيريور كونكي في عنا هاي المنطقة اسمها عنا سفينو ethmoidal recess يلي receives the opening of sphenoid air sinus. إذا عنا sphenoid air sinuses بيفتح على السفينو ethmoidal recess يلي موجودة فوق السوبيريور كونكي. بلا superior كونكي في عنا السوبيريور meatus فيها الاوبننج للposterior ethmoidal sinus. بالنسبة للميدل كونكي في عنا تحتها راح يكون في عنا ميدل ميتس. الميدل ميتس فيها rounded elevation أو swelling، هذا بنسميه بولا إثمويدالس. هلا هنا هذا بولا إثمويدالس بتتكون من الميدل إثمويدال إير ساينس. بتتكون من الميدل إثمويدال إير ساينس بيكون عنا البولا إثمويدالس يلي open into its upper border. هلا الupper border للبولا إثمويدالس راح نشوف عنا الأوبننج للميدل إثمويدال ساينس. هاي الأوبننج اوف ميدل إثمويدال ساينس بيكون عنا بالupper border للبولا إثمويدالس. هلا بلو البولا إثمويدالس برضو بالميدل ميتس في عنا الهايتس سيميلاناريس. هاي الهايتس سيميلاناريس عبارة عن curved slit. النهاية الأمامية لإلها هون بنشوف عنا opening ل of frontal sinus into infundibulum. هلا infundibulum عبارة عن funnel channel continuous مع الفرونتال sinus. جنبها برضو رح يكون في عنا opening للانتيريور ethmoidal sinuses، وعنا الماكسيلاري sinus الاوبننج تبعها بالميدل ميتس من خلال هيتس سيميلاناريس. وطبعا الماكسيلاري ساينس عبارة عن اكبر ساينس من البارانيزال ساينسز. الانفيريور كونكي بلو ات رح يكون في عنا الانفيريور ميتس فيها النيزو لاكريمال دكت. هلا في عنا بهاي المنطقة هون الفاكتوري ريسبتور. الفاكتوري ريسبتور هون لاين الميوكس ممبرين lining the superior nasal concave والadjacent septum. لهيك الابيثيليوم يلي هون بنسميه الفاكتوري epithelium. هيك كنا حكينا عن lateral wall of the nasal cavity. النير supply of the nasal cavity في عنا الophthalmic division والmaxillary division of the trigeminal nerve. في الفاكتوري نيرفز هون الفاكتوري نيرفز هيهم هدول اللي بالاصفر عنا ascends حتى يكونوا لي الفاكتوري bulb. الفاكتوري nerves from the olfactory mucous membrane ascends through the cerebriform plate of the ethmoid bone to the olfactory bulb. هاي اسمها هون الفاكتوري bulb بتكون فوق cerebriform plate. أما بالنسبة للبلد سبلاي الارتيريال بلد سبلاي بيكون عنا mainly من الماكسيلاري ارتري والبرانش تبعها اسمه sphenopalatine artery. وفي عنا برضو البرانشز of the facial and ophthalmic arteries برضو بيساهموا عنا بالارتيريال سبلاي للنيزل كافيتي. بالنسبة للفينس سبلاي في عنا الفينس درينج في the submucous venous plexus is drained by veins that accompany the arteries. في حالة مرضية يلي لما يصير في عنا نيزل هيموريج لما الواحد يطلع دم من أنفه اسمها epistaxis. هاي الابيستاكسس عادة بيكون بسبب عنا richness of blood supply of the nasal mucosa. هلا رح نحكي عن آخر جزء بالفيديو عن البارانيزال ساينسز. البارانيزال ساينسز هي extensions of the nasal cavity للفرونتال سفينويد ethmoid and maxillary bone. يعني وين بنلاقي البارانيزال ساينسز؟ بالفرونتال بون في عنا تنتين سفينويد، عنا تنتين ethmoid ثلاثة يلي هم انتي هيهم هون الصورة anterior middle و posterior. هي عنا maxillary تنتين سفينويد تنتين وفرونتال sinus تنتين.
هم فيهم air filled يعني فيهم هواء. they are lined with mucoperiosteum continuous مع الميوكس ممبرين النيزل كافيتي. بيفرزوا ميوكس من الميوكس جلاندز اللي موجودة بالميوكوزا بتوصل للنيزل كافيتي من خلال small apertures. هلا الوظائف تبعيت البارانيزل ساينسز اول اشي ريزونيتر للفويس. الشغله الثانيه بيقللوا الويت اوف سكال. لما الشخص يكون عنده التهاب الجيوب او يكون مرضان عندنا الصوت تبعه بتغير. ليش؟ لانه بيكون عندي فلويد فيلد ذا ساينسز بالتالي الكواليتي اوف فويس راح تتغير وتقل. وشغله ثانيه reduce weight of skull. sphenoidal والماكسيلاري sinuses found in a rudimentary form at birth ما بيكونوا واضحين، بيكونوا يعني بدائيين. ببلش الانراجمنت تبعهم لما الطفل يصير عمره 8 سنين بعدين become fully developed at adolescence. هلا نحكي عن اول وحده فيهم الفرونتال ساينس. الفرونتال ساينس موجوده عندنا بين الاوتر والانر تيبلز اوف ذا فرونتال بون posterior ل superciliary arch and the root of the nose. إذا عندنا بين الأوتر والinner tables of the frontal bone خلف superciliary arch and the root of the nose. The frontal sinus عندنا drains through the frontonasal duct. هلا هاي الفرونتوناسال duct عندنا drains inferiorly into infundibulum. هلا هون بالصورة هاي في عندنا هون channel of for frontonasal duct opening into frontal sinus لأن نحن عندنا الانفندibulum continuous مع الفرونتال sinus. إذا بوصلوا للميدل ميتس. هاي أول شغلة إنه الفرونتال sinus رح يوصلوا للميدل nasal ميتس. عندنا الفرونتال sinuses ممكن يكونوا multiple in each side. الثاني الاثمويدال ساينس عندنا anterior middle and posterior. هدول موجودين بالاثمويدال بون between النوز والأوربت. إذا وين موجود الاثمويدال بون between النوز and orbit موجودة فيه الاثمويدال ساينس. هلا هدول الساينسز عندنا extremely thin covered with mucous membrane and it drains into the lateral wall of the nasal cavity. Drains into the lateral wall of the nasal cavity. هلا الانتيريور ethmoidal anterior ethmoidal cells حكينا ان anterior ethmoidal cells drain into the middle meatus او ممكن يكون indirectly through the infundibulum. اما بالنسبه للميدل ethmoidal sinus حكينا انها forms the bulla ethmoidalis يلي هي السويلنج اللي موجود بالميدل meatus. اما posterior ethmoidal sinus opens directly into the superior meatus. هلا الاثمويدال sinuses separated عن الاوربت من خلال thin plate of bone. بالتالي اذا صار في عندنا انفكشن في واحدة فيهم رح ينتقل للثانية بشكل سريع. إذا كان في عندي انفكشن بالساينس رح ينتقل للأوربت بشكل سريع. السفينويد sinuses. السفينويد sinuses pneumatic areas are in the body of the sphenoid. هم موجودين بالbody of the sphenoid bone. ممكن أحيانا يوصلوا للwings of sphenoid bone. Sphenoid sinuses بيكونوا posterior to the superior part of the nasal cavity. إذا sphenoid sinus موجود بالbody of sphenoid bone ممكن يوصل للwings تبعونها located posterior to the superior part of the nasal cavity. في عنا two sinuses are separated by bony septum. Each sinus open into the sphenoid ethmoidal recesses يلي موجودة فوق superior conchae. آخر إشي عنا الماكسيلاري ساينس. الماكسيلاري ساينس هي ال largest pair of paranasal sinuses. هو أكبر إشي من البارانيزال sinuses. They are pyramidal shaped cavity may occupy the entire bodies of the maxilla. ممكن ياخدوا مساحة ال body of the maxilla كاملة. The roof of the maxillary sinus formed of the floor of the orbit. الفلور تبع العين بكون الروف للماكسيلاري. أما الفلور تبع الماكسيلاري بتكون من البريمولر and molar teeth. كل maxillary drains حكينا into the middle nasal meatus through the hiatus semilunaris من خلال ال superior part تبعها. هلا اللوكيشن تبع هدول الماكسيلاري ولا الاوبننج تبعيتهم impossible لما الشخص يكون واقف straight انه يصير في عنا درين للفلويد اللي فيها الا اذا كانت عنا nearly full. هلا في عنا الانفكشن اللي بيصير بالساينس اسمه ساينوسايتس. اكثر اشي involved بيكون عنا الماكسيلاري ساينس لانه هي الابيرتشر is located superiorly. In addition عنا الميوكس membrane of the sinus is congested والماكسيلاري aperture may be obstructed. اذا الميوكس membrane congested الماكسيلاري aperture ممكن تكون obstructed.
each maxillary sinus بتكون continuous مع النيزل cavity من خلال انه opens in the middle nasal meatus of the nasal cavity. بالتالي الانفكشن تبع الماكسيلري sinus ممكن spread from the nasal cavity producing inflammation and swelling يلي هو sinusitis and local pain. يعطيكم العافية.